السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الدرس الرابع من كورس برنامج أوداستي، واللي هنكمل فيه تعليم قائمة إيديت، وهنتعلم قائمة فيو وتراكس وقائمة جينيريت. يلا نبدأ. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنبدأ نكمل تعليم قائمة إيديت. هنروح على إيديت، هنروح على ريموف سبيشال. احنا بعد ما عملنا سيلكشن على الجزء بأداة السيلكشن تول، إيديت، ريموف سبيشال، عندي سبليت كات، وعندي سبليت ديليت، وعندي سايلنس، وعندي تريم. نفس سبليت كات يقطع ويسيبها المكان فاضي. إيديت سبليت ديليت بيحذفه من غير ما يعمل له قط، ما اقدرش اعمل له بيست. وعندي السايلنس اوديو اللي احنا نفس اللي عملناها من هنا، وعندي التريم برضو اللي احنا استخدمناها من الاداة دي. نروح بعد كده على الفيو ونشوف هيستوري، ودي بيشوف بكل الهيستوري او الحاجات اللي انا عملتها اللي انا ممكن ارجع لها. يعني ارجع لاول حاجة، كل الخطوات اللي انا عملتها ارجع لها واحدة واحدة واشوف الخطوة اللي انا عاوزها. بعد كده بعد الفيو سيلكت فيو الهيستوري، بعد كده عندي ترانسبورت، ما فيش يعني مش. بعد كده التراكس، اد نيو تراك. عندك مونو وعندك ستيريو، عاوزه يبقى مستيريو ولا عاوزه يبقى مونو. مثلا انا هاخده ستيريو، عشان انا لما الملف ده ستيريو، لما اجي اعمل كوبي لجزء اعمل له كوبي، واجي هنا اروح في النيو تراك واعمل له بيست فيعمل بيست. لان انا لو عامله اخترت مونو وانا عندي الملف بتاعي اصلا ستيريو، فمش هينفع يعمل له بيست فيه. بعد كده في حاجة هنا اسمها في التراك ميكس، اللي انا عاوز اميكس. حدد، اضغط هنا، حددت على البروجكت بتاعي كله، على الاوديو بتاعي، واعمل تراكس ميكس ستيريو بلو داون تو مونو. شوف هيعمل ايه، حول لي ملف الاستيريو لملف مونو. نرجع من اداة من الرجوع، كنترول زد، كنترول وحرف الزد من كيبورد، او اللي انا ارجع من الاسهم دي. بعد كده تراك، شوف حاجة في التراك بعد كده عندي قائمة جنريت. اول حاجة في قائمة جنريت حاجة اسمها شارب. ايه هي الشارب؟ انا عملت سيلكشن على منطقة معينة، واروح جنريت شارب، نعمل له نحاول نسير الاعداد دي مثلا كده ونشوف هو يعمل لنا ايه. شوف نيجي نشغل، شوف ده عامل لي الشارب. بعد كده بريك واحد اجنبي بيسال واحد بلدياتنا تعرف تعوم؟ قال له لا. قال له يبقى الكلب احسن منك. بعدين سكت شويه صاحبنا وسال الاجنبي، قال له انت تعرف تعوم؟ قال له اه بعرف اعوم. قال له يبقى مفيش فرق بينك وبين الكلب. جنريت تونز، بس اكتر من تونز، بيعمل لي اكتر من تونز. واسمع، شوف اسمع، ده انا كنت ممكن اعمل له ايه مثلا. انا مش لازم اعمل سيلكشن على المكان ده، يعني انا ممكن ايه، اجي هنا اعمل تراك، اد نيو ستيريو تراك، وبعدين اجي اعمل سيلكشن كده على المنطقه فاضيه اللي انا هعمل فيها، واعمل جنريت وناتوم تونز، ونخلي التونز دي نغير القيمه بتاعتها مثلا ل5، ونسمع الصوت التاني شغال وده شغال تمام. بعد كده ممكن نروح في الأداة جنريت نويز، ونخلي النويز مثلا 5.5 من 10، وما تزودش عن 1، هي القيمة من 0 ل1.
فلو انتوا سامعين ده الصوت عمل لي نويز. بعد كده جنريت سايلنس اللي احنا برضو كنا عاملينها من الاداة دي. جنريت تونز لو انا عاوز اعمل تون واحدة بس. جنريت مش سايلنس، انا عاوز جنريت تونز. تون انا اخلي القيمة مش تبقى عندك كده. انا عامل لي 1000 ودي 0.1. الارتفاع ما تزيدش عن 0.1. فمثلا شوف اسمع التونز، شوفوا ده صوت التونز. بعد كده نعمل ايه؟ نشوف ايه تاني؟ نشوف جنريت بلاك. اسمه البلاك، خدته انا 10. اسمع ده، نقفل ميوت ونسمع زي ما انتوا سامعين بيضيف لي الصوت ده من ضمن الاصوات. كنترول زد ونجنريت، والاختيار اللي بعده نعمل اوكي. يعمل ازاي؟ سامعين الصوت ده؟ بعد كده ايه؟ كنترول زد جنريت، اخر اختيار نعمل له اوكي. اسمع الصوت بتاعه زي ما انتم سامعين. ده بقى ممكن يعني بتحتاجها مثلا لو انا عاوز ايه، لو انا عاوز اضيف من في وسط الفيديو مثلا بتاعي صوت اي حاجة، في وسط الاوديو بتاعي اضيف صوت اي حاجة من الحاجات دي، فبستخدم من قائمة جنريت اعمل تون. بعد كده ايه؟ كده خلصنا قائمة جنريت. ان شاء الله في الدرس الجاي هنكمل قائمة افكت. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، وتعملوا لو انت مش مشترك في القناة تعمل سبسكرايب وتتابعنا. ويا ريت لو عجبتكم الفكرة تقولوا لنا رأيكم، ولو في مشكلة في حاجة او في النظام بتاعنا في الشرح يا ريت تقولوا لنا الملاحظات. ونشوفكم ان شاء الله في الدرس اللي جاي.